يبا السلام عليكم. عليكم السلام اغاتي، تفضل. يا ابن الحلال، عمك بدوي واريد لي دربيل ليلي نهاري، وعد الحلال يسرح بالجول واخاف عليه من الحواوين، واريده بيش ما كان اخذه منك، وانا اتفقت واتنطر الحلال. ويا عمي راويني اذا عندك. حجي، شنو دربيل؟ اسمه ناظور، وهذا موجود عند الليلي. هذا العادي وهذا الاصلي، وما يحتاج بالحلق. هذا درجه اولى واحسب لك ب 300,000. تفضل هاك. يا عم، احنا ما نعرف بيه، راح انا ياخذه منك ورا الله وراك، بس كون شغلته مضبوطه. حجي، ما يحتاج في الحلق، هذا درجه اولى واصلي، قلت لك 10 اعطيك اياه، واحنا معروفين هنا. عمي، جزاك الله خير الجزاء، خلنا نعطيك فليساتك. يبا، هاي 300. حجي، خليها. رحم الله والديك. تدلل، هاك تفضل، هاك هاي علاقه، جيبه جيبه، خليها بهاي العلاقه. واهلا وسهلا بك، ايش تحتاج تدلل. مشكور يا ابن الحلال. الله يا ها حجي، شنو قبينا؟ دولة ناظور ليلي، يلا بالله، لان 300,000 والناظور كله عليه ب 15,000، خوش راح يلقاه ليلي. ما طول اني بعدني بالولايه، وهذا ما ارتاحيت للزغيرون اللي اشتريت منه، وانا عندي صديق وكان وياي بالعسكريه واندل محله، اروح اراويه اياه بلكي يشوف لي اياه صدق نهاري ليلي، خاف كذب غشنا هذا الرجال. هلنا طبله. السلام عليكم، شلونك عباس؟ شو اخبارك؟ امورك؟ هلا ابو حسين، اخوي الذهب، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون هالديره؟ شلون هالجماعة؟ الحمد لله ماشيه. شو أخبارك؟ الحلال هم عندي زاد. مشتاقين والله مشتاقين، صار لي وين ما شافك. استريح استريح. رحم الله والديك. عندي أيوة. هذا ناظور اشتريته منه من الولايه، وانا اريده ليلي نهار وما اعرف بيه، وانت كنت وياي بالعسكريه تعرف بيه، بلكي تشوف لي اياه. خادم لك ابو حسين، صدق كذي بعيوني لك. بيش ماخذ ابو حسين هذا؟ 300,000 والله. ابو حسين، هذا تجاري اخوي، هذا ب 15,000 هنا موجود بالبسطيات يا معود. انا اخو فاطمه. زين، انا مو اخوك هنا انا موجود، ليش تروح تشتغل؟ غير تجيني. والله بعد صارت. والله ما هذا ابو حسين، هذا من هذا التجاري ما اعرف. اخوي، رجع لي اياه، رجع لي اياه، ما طول بعد وقت هن نرجع له. رحم الله والديك، في امان الله. حياك الله حياك الله. يا عمي، حرام عليك، وماكو داعي اسلم عليك، لان انت غشيتني واخذت مني 300. انا رايد منك ناظور ليلي نهاري، تعطيني ناظور سعره 15,000 دينار. شفتني بدوي؟ عم، رجع لي اياه هذا، اعطيني فليسات، هاك هذا ناظورك وهاي علاقته. عم، اعطينا مجال، حكي مو بس لك. شنو ناظور؟ شنو طلع ب 15,000؟ شنو هالحكي هذا؟ احنا محلنا معروف. الزم هذا لا خبر عليك ويسوي لك شغله مو زينه، وما داعي على صوت عليك، ترى رجال كبير، اخذه واحترم نفسك. تفضل حجي، روح الله ياك. يعني يا عم، فوق حلالي فوق حلالي تريد تخابر عليه ويأذونه مو؟ شفتني بدوي يا عمي، وانا ردت منك ليلي وتعطيني كلاوات. بس اسمع يا عمي، البدوي عنده مثل يقول 30 سنة واستعجلت اخذ الثاري. احفظ هذا وجهي، وراح اجيك جاية، راح اندمك على ذن ال 300 اللي اخذتهن منه. روح حجي، روح الله ياك، امشي. انا ما طول بعدني بالولاية واخذت لي عوجية وكملت شغلي يابا، وروح على ابوي اللي راح وما شافته عين، ما اعوفه هذا الولد، وقلت له انا راح اذب عقالي، وهذا اعرف ايش راح اسوي له، راح اراويه البدوي شنو. انا البس نظاراتي وسهله، وهذا المحبس مال بيبيتي هذا كل شيء راح يسوي لي ويرجع حقه فوق حقي، ورايح له وانا علمه.